افتتح بابا عارف اني بحبك جدا وان صباح الخير منك مصروفي وانك اكبر انك تبقى بطل لحروفي وانك لما بتضحك تبقى ابواب الجنة اتفتحت خالص. قوم وانا اقول لك اخر نص كتبته سياسي، اسف قصدي اقول لك غزلي. ما الاتنين دلوقتي بيشبهوا بعض في قلبي وبقوا واخدين الشكل الهزلي. ليا كتير ما سمعتش ليك حدوته، فاكر لما حكيت لي بانك مت زمان كذا مره ولسه فاضل لك موته. قوم جمعنا على الطبليه وهات لي منابي بايدك، واسمح لامي وليا واخويا واختي نشبع من تجاعيدك. قوم علشان تخطب لي البنت اللي انا حبيتها، قوم علشان انا بيك برسم لي اماني وما يرضكش امسحها واعيد من تاني. قوم علشان العالم كله حزين على نومتك، قوم علشان النص. بابا ودي اول مرة اقول لك بابا وما تقوليش نعمين يا حبيبي. قبل ازايك انا زعلان، ودي اول مرة ازعل ويكون الحق. ما انا مش هسكت لك لما تسيب القلب بشق اكبر بكتير من شق سنين العمر في ايدك. وكمان علشان كان فاضل فصل من الحدوتة حكيته بدون ما تقوله كلام، وقلت اقراه ومشيت في سلام. بقى دي الموتة الفاضلة يا والدي اللي انت حكيت لي عليها، ما انت حكيت لي كتير عن موتك، اشمعنى دي اول موتة تموت غيرك بيها؟ ارجع ارجع واحلف لك اني ما هشرب شايك تاني، ما بقتش هحارب تاني في اختي تحية، ما بقتش هعاكس بنت جيراننا، ما بقتش هقول اشعار سياسيه. مش كنت تقول لي يا ابن انت طالع لي في فقري وما انتش حمل اذيه، لو مره نظام الدوله اذاك امسح كل اذاهم فيا، كتر خير الدوله انها سايبانا نعيش. كل ما بقابل حد يقول لي الله يرحمه كان راجل طيب، الله يرحمه ده مربي يتامى، الله يرحمه كان وشه بشوش، وانا ارد واقول الله يرحمه طبعا، لكن انا ابويا معايا وعايش، ما تموتهوش بالله. طمني عليك دلوقتي، قول لي بانك لما نزلت القبر لقيت الدود شبعان، قول لي كمان ان القبر اوسع من صاله دارنا. ما عرفتش انك لما صرخت الاه يا حبيبي انك بتحذرنا، اتوصوا ببعض ازاي ما لمحتش انك بتوصينا؟ بالله حسسني بانك تحت تمام وحاسس بينا. الحزن الحزن في قلبي ماهوش محتاج لحداد ولا شارة، والدمعة اللي بطلعها قصيدة أصدق بكتير من دمعة عين فشارة. أنا آسف إني ما كنتش نعمل ابني وما كنتش ليك عكاز تتسكت بيه، لكن والله أنا كنت بحبك جدا وكنت بحب ألعبك دومينو وكنت بحب أسمع حواديتك، والحتوتة المرض صعبة ومش عجباني. لو كنت هتعمل انك ميت وسط الناس ما تجيش تعملها معايا، انا عارف انك اطيب من خيالاتي وانك مش هتموت جوايا، وان انا هش ومش هستحمل اي كآبه. واسمح لي ازورك كل ما احب احكي لك حاجه، وكل ما احب اسمع حدوتك، وكل ما احب اشكي لك منك علشان اخر موتك. شكرا.